السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازاي نجهز مرمى زي دي سيستم؟ ازاي نشتغل فيها سيستم؟ وايه هو السيستم؟ وايه اللي بره السيستم؟ وايه المشكلة لو اشتغلنا يعني بره السيستم؟ المقصود بالسيستم يا رجالة اللي هو انك تشتغل بالمنتجات زي ما مكتوب على النشرة الفنية بتاعة المنتج او التي دي اس بتاعة المنتج. بيقول لك انا بتطبق على كذا، بتصنفر تحت مني بكذا، بتصنفرني بكذا، وهكذا. ادي المقصود بالسيستم يا رجالة. فمرمى زي اللي معانا دي مسكناها نزلنا مكسور. يعني ايه مرحلة تنزيل المكسور وطهرنا؟ يعني اي مكان هينزل عليه معجون، السيستم اللي بيقول كده، يبقى تصنفر المكان ده وتشيل طبقات الدهان اللي تحت منه، وتبدأ اللي انت تمعجن على الصاج. المعجون بتاعك ما يكونش موجود على اي طبقات دهان او حتى فيلر او حاجة. هنا طبعا المعجون بتاعنا بنخلط المعجون بالمصلب. كمية المعجون مثلا 100 جرام، يبقى تحط 3 جرام مصلب او 2 جرام مصلب. 3 جرام ده السيستم اللي بيقول كده. وبتبدأ اللي انت تقلب كويس قوي، تخلط الاتنين ببعض. ازاي بقى بتقدرها؟ دي بتيجي عن طريق الخبرة او يكون عندك ميزان، ولكن هي تقديريا. يعني انت مع الوقت بتعرفها. ممكن في الاول تجيب ميزان او حاجة، ولكن مش هيكون ضروري. يعني الوضع لو مثلا وصلت 4% مصلب او حاجة مش هتكون دي القضية يعني، ولكن هو المعروف كسيستم من 2 ل 3%. طيب احنا معانا الباب والرفرف دول يعني ما فيهمش اي حاجة. المكان اللي كان معمول سمكرة وعاوز يتمعجن، شلنا طبقات الدهان من عليه. زي ما احنا شايفين الصنفرة المستخدمة معانا صنفرة 80. وبعد الصنفرة 80 ما ينفعش نضرب صنفرة 320 نسحق ونبطن فيلر وكلام من ده. لا، اللي بيحصل بعد الصنفرة 80 بتضرب صنفرة 180 او 150. ما ينفعش تعدي 100 درجة. يعني انا بصنفر بصنفرة 100، يبقى الخشنة اللي بعديها 200، اللي بعد ال 200 300. فاحنا شلنا طبقات الدهان مكان ما هنمعجن زي ما احنا شايفين ده كسيستم. وهنقول ايه المشكله لو حصلت مش تسلم، مش يعني ايه المشكله اللي تحصل لو معجننا على الورنيش يعني او حاجه. هنا بنبدا طبعا اول قشره بتكون جرد. دي معجونه يعني هنمعجنها ان شاء الله قشره واحده، يعني هنكفي بيها على طول بامر الله. ادي المعجونه بتاعتنا. بننزل قشره جرد، ما ينفعش تنزل كبس على طول. ليه؟ علشان خاطر تنزل تخلي المعجون ينزل في المسام بتاع الصاج كويس جدا. فانت جاي لك الشغلانه عاوز تشتغل فيها، المكان ده هيتمعجن، يبقى صنفر اشيل اي طبقه دهان. طب يحصل ايه لو صنفرناها من غير ما نشيل دهان؟ يعني هتكون مخالف للسيستم، وممكن بعد كده يحصل تحوير او اي حاجه مع الوقت يعني، والشمس بقى والحراره والتمدد، لان انتوا عارفين الحاجات دي بيحصل لها تمدد. بص، وهو طري كده يا رجاله المعجون وهو طري خلاص انت اديت القشره الجرد، بتنزل بقى بالقشره الملو بتاعتك. طب هو ينفع انزل بقشره واخليها تنشف وارجع انزل بقشره تاني؟ اه عادي، انزل حتى ب 100 قشره، مفيش اي مشاكل. ولكن يعني المعجونه اللي معانا معجونه بتملى كويسه بصراحه، وهي يعني المعجونه نفسها ولا بتهبط ولا اي حاجه. هنا سحبنا المعجون. بص بنبدا نرسم ايه بقى في السوكه. وممكن قبل ما تمعجن تنزل ايبوكسي، يعني على الصاج تنزل ايبوكسي. ده سيستم وده سيستم. يعني المعجون كسيستم ينفع تمعجنه على الصاج عادي، مؤهل انك تمعجنه على الصاج ادام بتتبع التي دي اس او النشره الفنيه. هنا احنا بنرمي المعجون، مفيش خوف، انت كده كده لسه هتصنفر عادي. وهي المعجونه نفسها في النشره الفنيه عادي معجونه اللي هي تستحمل اللي انت ترمي معجون منها، مفيش اي مشاكل. في معاجين بتكون خاصه بالطلاقيط، معجون فايبر بيكون خاص بالمساحات اللي هتملى فيها، معجون فايبر على ستوك، معجون مش عارف اسفنجي، معجون ايه، وهكذا. انت بتشوف النوع المناسب وبتبدا اللي انت تشتغل عليه. دي معجونه بتشتغل عادي جدا في طلقات صغيره، او لو هترمي معجون. هنا بص ايدك بتكون خفيفه بحيث اللي انت ايه تعرف ترمي معجون، تعرف يعني الحته اهم مش مشكله هنا بقى. لكن ما ينفعش ترمي القشره ديا وانت مش مدي القشره الجرد. القشره الجرد هنا مهمه جدا علشان خاطر المعجون يبدا ان هو ينزل في الصاج كويس قوي. هنا برضك بصوا كده يا رجاله، بنرجع بالباغه. لو معاك في اي تخريم او اي تنفيذ في المعجون، بتجيب المعجونه كده وكده تلم اي تخريم معاك. طيب لو احنا بقى
عاوزين نمعجن على نصنفر الورنيش ده ونمعجن، مش عايزين ننزل على الطبقه بتاعه الصاج، وعايزين ننزل على الورنيش على طول. نعمل ايه في الحاله دي؟ تصنفر طبقه الورنيش دي وتديها ايبوكسي، وبعد ما الايبوكسي ينشف تصنفره بصنفره 180 مثلا او 220 او 120 عادي، وتبدا تمعجن فوق الايبوكسي. تمام يا رجاله؟ ده بردك سيستم. طب لو معجننا فوق الورنيش، صنفرنا الورنيش ومعجننا، ايه اللي هيحصل؟ ممكن مع الوقت زي ما قلنا تحور او حاجه. ان شاء الله نشوف بردك مرحله الصنفره وازاي نتفادى الريجه والكلام دون مع بعض. هنا بصوا يا رجاله بردك هنا بدانا احنا ايه نرمي. هنا في سوكه على فكره، يعني هنا الدوران ده فيه اكتر من فيه سوكتين تقريبا كمان عادي. معجن كله في قلب بعض، وارجع اظبط السمك بتاعتك بعد ما تمعجن. ما تحطش لزق وتمعجن عليه، هتحط لزق وتمعجن عليه يبقى انت كده شغال بره السيستم. السيستم ما بيقولكش كده، السيستم بيقول لك صنفر على لزق لكن ما تمعجنش على لزق، لانك لو معجنت على لزق ممكن بعد كده يكون فيه صمغ مكان اللزق تمعجن عليه، يحصل فيه اي يعني تشقق بعد كده او حاجه. طبعا هنا ممكن يكون في معجون كده ما بين الفراغين، مفيش مشاكل. اول ما المعجون يشك تبدا اللي انت بالقطر تشيل المعجون الزياده، ما تشيلش المعجون اللي موجود دلوقتي والمعجون طري، علشان خاطر ما يدخلش في المزانق ما بين الابواب ويعمل شكل معجون جوه كده ويلحوس في المزانق جوه. هنا طبعا يعني قدر الله ما شاء فعل في الجزء دون. احنا دخلنا بالصنفره ما معجناش تاني على فكره. هي القشره دي دخلنا مع صنفرنا بالمكنه، صنفره 80 بالمكنه، وبعد كده ادي معانا صنفره 180 او 120 بالبلوك. 120 على فكره تقريبا يعني بعد ال 80 بالمكنه. بتبدا بقى اللي انت تصنفر ايه في جميع الاتجاهات. تبدا بقى تصنفر ايه طول وعرض، واخد بالنا؟ ناخد بالنا هنا من الاسهم دي من فوق لتحت ومن يمين للشمال، وسمبوكسه يمين وشمال. يعني انت صنفرت بالمكنه، الظبط هنا بقى بيكون بالبلوكه. طب ينفع نظبط بالمكنه؟ ينفع، لكن البلوكه هتديك ال 100%. المكنه بتقرب لك الشغل بنسبه ايه 70% 80%، وفي اماكن المكنه بتجيبها كلها 100% عادي، ولكن هنا عشان خاطر في ايه كيرف كده فالمكنه هتظبطه لنا اكتر. بنبدا اللي احنا نروح ونيجي بالبلوكه، صنفرنا بالمكنه بالصنفره 80، وبعد كده بنبدا اللي احنا نصنفر ايه نروح ونيجي. وهنا بالدوران بتمشي انت بالصنفره بتاعتك على العضله بتاعه الدوران. ويفضل بقى ايه في مرحله الفيلر، يعني ان شاء الله في التعليم المثبت هنعرف ان شاء الله طريقه تطبيق الفيلر ازاي كسيستم برضك. هنا نظبط السوكه، هنروح على بالكاوتشه من اول فوق لغايه من اول للاخر بالبلوكه زي ما احنا شايفين كده يا رجاله. اي حد يا رجاله عنده اي اضافه اي استفسار اي حاجه سيب في التعليقات في ايد اخواتك، مفيش اي مشاكل. القناه بتاعت الكل يا رجاله اهو بنصنفر. بص البلوكه برضك البلوكه مميزه يا رجاله. بلاش ميه في حكايه المعجون، ممكن الميه في الفيلر ماشي، يعني في انظمه بتقول لك في الفيلر ايه صنفر بالميه ماشي. هنا بص البلوكه ايه بتظبط الدنيا ببعضها. اول طبعا بتشوف انت الصاج بدا يكشف معاك، قبل ما يكشف انت بتشوفه على فكره تحت المعجون، بتبدا اللي انت ترفع ايدك. تنعيم طبعا المعجون الوش النهائي يكون بالمكنه، المكنه هي اللي هتشيل لك الخربشه كويس جدا. بص لو هناخد بالنا هنا بنرفع ايدينا سمبوكسات تأكيد هنا كده هون جميع الاتجاهات فوق وتحت ويمين وشمال وسمبوكسة زي ما اي تلقيطه بفضل الله تظبط معاك، تلقيطه في نص الباب والكلام دوت عليه عامل كبير جدا في الفيلر. يعني ان شاء الله هتلاقي في التعليق المثبت فيديو لطريقه تطبيق الفيلر وفيديو لطريقه صنفره الفيلر سيستم بردك، علشان خاطر تتفادى ان شاء الله الريجه والرعشه وكلام من ده، لان الريجه والرعشه عليها عامل كبير جدا على الفيلر. عشان خاطر ما حدش يفتكر اللي انت ادام صنفرت المعجون صح وبعد كده ترجع بقى تصنفر فيلر اي حاجه، لا بردك الرعشه هتفضل موجوده معاك، لازم تظبطها في الفيلر. بردك هنا انت بتجيب من تحت السوكه بتظبط، لان هنا في سوكه معاك ممكن طبعا تشد لها علام بالمسطره، ولكن هي ظابطه نفسها. يعني بتبدا اللي انت تصنفر بالبلوكه من فوق وتظبط السوكه تيجي معاك مفيش اي مشاكل، لان هي يعني هي مظبوطه ما كانش عليها كميه معجون الكبيره. ادي المعجون اللي احنا معجناه رجاله، بتريح المعجون عادي بيقعد مكان ما هو ايه بقى محتاج.
طبعا اللي فوق دي برضك، اللي فوق دي مشينا عليها وش بالمكنه، تبدا اللي انت برضك تصنفرها بالبلوك تظبط معاك. الناس بقى اللي بتحب تروق بقى ايه على الشغلانه، يعني زي ما احنا شايفين كده رجاله اهو. بص لو هناخد بالنا هنا، بص بنجيب، بص بسمبوكسه ازاي اهو، سمبوكسه كده يا رجاله، ونلف كده اهو ونيجي السمبوكسه الناحيه التانيه. بفضل الله اي حته معجون تتظبط معاك. الناس اللي كلمتنا على الريجه والرعشه وكلام من ده بالشكل ده. بص بعد مرحله الصنفره تلاقي المعجون قاعد فين جوه الصاج، وحرف المكسور اللي احنا شايفينه دوت، بص مفرود هنا يا رجاله وزي الفل، ولسه ياخد المكنه يبقى 100 100، المعجون بعيد عنه. طيب لو احنا بقى معانا الشغلانه دي يعني عليها معجون او حاجه، بص البلوك بيمشي ازاي او الكاوتشه، لو احنا بقى علينا حاجه زي دي عليها معجون نعمل ايه؟ زي ما قلنا تشيل اي عالي بالمكنه او بالبلوك، تنزل مكسور تمام، وتبدا بعد كده تصنفر يعني، وتدي ايبوكسي عليها كلها، وتبدا معجونك يبقى فوق الايبوكسي. يعني تدي ايبوكسي وبعد كده تصنفر الايبوكسي ومعجونك يبقى جوه الايبوكسي. مفهومه ده يا رجاله؟ او تبعد طبقه الورنيش والفيلر واللون، ويبدا معجونك ينزل على المعجون القديم اللي على العربيه. ده ان شاء الله لو عايزين تفاصيل عنه قولوا لنا، ان شاء الله هنسيب لكم في على فكره كل الحاجات دي هتلاقوها معموله موجود عامل على القناه رجاله، ولكن فكرونا ان شاء الله نسيب لكم الحاجات دي في علامه اي فوق. وادي هنا معانا بردك هنا في بومبي في الرفرف وفي لفه، بنبدا اللي احنا نصنفر كده زي ما احنا شايفين كده رجاله، نلف ايدينا كده، والسوكه دي تظبطها على اللزق مش على المعجون. يعني مش نحط لزق ونمعجن، لا، تشيل العالي كده هون. وعلى فكره ممكن ما تعملهاش في المعجون اصلا، تعملها في الفيلر عادي، يعني تحمل عليها وشين 3 4 فيلر وتعملها في الفيلر باللزق. واخدين بالكم يا رجاله؟ يعني دي الحمد لله عملناها في مرحله الفيلر، تشتغل عليه عادي مفيش اي مشاكل. الفيلر نفسه تظبط عليه السوك عادي، لان زي ما قلنا الفيلر بتظبط عليه الريجه، عشان ما يجيش حد يصنفر المعجون قلنا ظبطت معجون وبطن خلاص كده مفيش رعشه. لا، لو صنفرت الفيلر غلط هتلاقي رعشه. لازم تعامل الفيلر كمعامله المعجون، تصنفره يمين وشمال وفوق وتحت وسمبوكسات عادي، تصنفر بايدك الاتنين كده مفيش اي مشاكل. بالمكنه ممكن تظبط اي شغلانه عادي يا رجاله، ولكن البلوكه علشان خاطر هنا في ايه دورانات وحاجات، لو انت عاوز بقى ايه بقى يعني تريح الشغلانه وكلام من ده. بلاش الميه في المعجون، الميه في الفيلر ممكن ماشي، وبلاش برضو في الفيلر، يعني ان المكنه بتخلص بصراحه، بتنجزك مع الوسيط وبتاع، وبتاخد الحروف بتاعه الفيلر بالسوبر فاين، وده مشروح بالتفصيل فيديوهات عملي هتلاقيهم عندكم على القناه. ادي المكان اللي فيه السوكه بنظبط كده زي ما احنا شايفين. تسلم ايديكم يا رجاله. ادي السوكه معانا، نبدا بقى نعملها ان شاء الله. ممكن تعملها هنا دلوقتي او في مرحله ايه، مرحله الفيلر عادي. قلنا مرحله تنزيل المكسور عندكم على القناه هتلاقوا فيديوهات عمل ان شاء الله، هنسيب لكم بردك ايه في علامه اي فوق قائمه تشغيل خاصه بمرحله تنزيل المكسور والمعجون والصنفره وصنفره الفيلر والرش، كل ده في فيديو، يعني فيديوهات واحده هتلاقوا فيها من اول مرحله تنزيل المكسور لغايه الرش مشروحه في فيديو واحد مش مفصل. دون ان شاء الله هنشوف من اول المرحله بتاعت المعجون وزي ما احنا شايفين كده اهو لغايه قبل مرحله الفيلر. وعاوز انت بقى ايه يعني احنا نوصل للمرحله دي، انت شايف بقى في صاج عالي معاك عاوز تديله قشرتين، عايز تدق عليه وتديله قشرتين ماشي، شايف ان الصاج متساوي معاك تماما كويس بردك ماشي. هنا يعني كان في حته معجون قلنا بدل ما نجهد نفسنا فيها بالبلوكه، لا نصنفرها بايه، بالمكنه كده، ونرجع ايه نشيل اللي هو محتاج ظبط بقى بالبلوكه. انت بتخش الاول بالمكنه، يعني احنا المرمى دي ما دخلناش عليها بايدينا كده على طول، لا احنا بالصنفره 80 قربنا، ولكن هو قدر الله ما شاء فعل ان الجزء بتاع صنفره المكنه ما يكونش يعني موجود معانا. ادي هنا اللي كلام زي ما احنا شايفين. ممكن برضك خطوه تعملها كويسه قوي لو انت محتاج تنزل بالمعجون فوق الورنيش بعد ما تصنفر ومش عايز تدي ايبوكسي قبل المعجون، يعني يفضل بشرط انك ترجع للدعم الفني برضه تساله في حاجه زي كده،
الخاص بالمنتجات اللي انت بتجيبها. يعني انت بتجيب الايبوكسي، بتجيب المعجون، بتساله على الحاجات دي الاول برضك يكون احسن. تمعجن ماشي فوق الورنيش ادام انت ما جالك بقى سامح بكده هون ومش سامح انك تطبق السيستم. قبل ما تدي فيلر ادي وش ايبوكسي كده، حتى لو وش خفيف كده عليه، لان الصاج دون يفضل ان انت تديه قبل الفيلر. الصاج اللي خشب ده تديه الوش ايبوكسي، وممكن تدي المرمى كلها وش ايبوكسي وبعد كده ايه تنزل عليها بالفيلر. واحيانا بنبطن ايبوكسي بس على فكره. هنا بناخد الحروف بقى قبل مرحله السحق بقى، ناخد الحروف بعد كده نسحق. مش السحق المقصود بالسحق اللي هو تنعيم المعجون. يعني احنا كده خلصنا مرحله ال80 وال120 ولسه هنخش بقى بال220 بعد كده بال320. وبعض الاحيان على فكره ممكن تبطن الفيلر على ال220 بالمكنه، ان ال220 بالمكنه بتكون نتيجتها ناعمه ادام معاك الصنفره كويسه، لكن جربها الاول يعني. لكن عادي احنا احيانا بنشتغل عليها عادي جدا ادام هي القطعه قافله نفسها، ادام هتتبطن كلها فيلر. لكن اخر حرف الفيلر ادام في عفره، يعني لو قطعه تلقيطه مثلا حته معجون في نص باب، هنا لا تصنفرها بال 320. يعني الشرط الاساسي هنا الفيلر بتاعك لو هيكون ليه حرف مش هتقفل القطعه كلها، يبقى هنا لا اخر الحرف بتاع الفيلر ينزل على 320. يعني ممكن التلقيطه نفسها ب 220 وحوالين منها ب 320 ماشي. الحروف اللي كنا بنتكلم عليها هنا، بص في حرف دخل جوه كده شلناه بالسكينه، عشان خاطر كده بنقول ايه الحرف بتاعك تشيله بالايه وهو المعجون اول ما يشك، ما تشيلش وهو المعجون طري. هنا ادي الصنفره بعد ما خلصنا ال 120 او ال 150 بنبدا نخش بعد ال 150 نزود 100 يبقوا كام؟ يبقوا 250 او 80. دي اللي معانا 220. بنبدا بال 220 ايه نصنفر بقى، نشيل الخربشه بتاعت الصنفره ال 150 او ال 120. يعني الافضل 80 180 لكن الاحسن ايه 150. ال 150 اخشن من ال 180 شويه، فهتكون افضل يعني. بعد ال 150 كام؟ 250. لا خليك 220، يعني ما تزودش 100 درجه. انت كده بتعمل حاجه ايه يعني امان اكتر من السيستم. كمان السيستم بيقول لك 100 درجه، ولكن خليك في 80 درجه احسن يعني. لان الصنفره الناعمه في الاخر كل ما قربت من بعضها، دي بال 220 بنصنفر بالمكنه اهو، كل ما قربت من بعضها ممكن ايه تعدي اكتر من 100 درجه، ممكن تنط 500 درجه مره واحده عادي. يعني في السنافر الخشنه مرحله ال40 وال60 وال80 ومش عارف ايه الدوائر دي، يعني تخليك في 80 درجه. انما لو طلعت عند الصنفره ال1000 وال1200 وال3000 عادي، انت ممكن تصنفر بصنفره 1000 وبعد منها بصنفره 1500 وبعد ال 1500 2500. واخد بالك شوف بتنط قد ايه؟ ليه؟ دي صنفره بيتقال عليها زبده، صنفره نواعم. مش هيكون لازم تنط 100 درجه بس، لا ممكن تنط بال 500 درجه وال1000 درجه كمان. لكن الصنفره الخشنه اللي هي ال60 وال80 وال180 وال120 لا، هنا بلاش تنط اكتر من 100 درجه. ليه؟ لان دي حاجات الخربشه بتاعتها بتبقى عاليه. الخربشه اللي هي الخشونه يعني او السكراتش بتاعها بيكون عالي. هنا بالصنفره بتتاكد كويس قوي اللي انت بتنعم المعجون صح وبتنعم الورنيش دون صح، علشان خاطر الفيلر ينزل معاك ناعم وما يمصش بعد كده ويعمل لك الدوائر الخمسه. وعلشان خاطر كده بنقول ايه ال 320 كويسه على الفيلر، لكن ما تنعمش الفيلر اكتر من ال 320. يعني ما يجيش حد يقول ايه انا هنعم الفيلر بصنفره 400 او 600، لا انت كده خليت هنعم المعجون نقصد بصنفره 400 او 600 ونبطن فيلر. لا، الصنفره 400 وال 600 او ال 1000 الخربشه بتاعتها ناعمه جدا، حبيبات الفيلر تخينه. هتيجي تبطن حبيبات الفيلر نفسه مش هيلاقي الخربشه اللي ينزل جواها. فمهم جدا الفيلر ينزل على 320 زي السيستم ما بيقول. بالصنفره ال 220 بننعم كده ونلف ايدينا كده بردك ويمين وشمال وفوق وتحت وتشيك. يعني قبل ما تبطن فيلر معاك حته صاجه عاليه تدق عليها وتديها قشرتين ناعمين ماشي، او قشره ناعمه. عاوز تدي مرمى زي دي تديها قشرتين بالمعجون اللي هو الناعم، مش المعجون الدوكو، المعجون اللي هو بياخد مصلب بردك ولكن بمعجون فاين كده.
ممكن تنزل بقشر عليها او قشرتين وتصنفرها ماشي، تروق على حالك مفيش اي مشاكل. لو انت شايفها محتاجه عادي جدا. المرمى احنا بنعرفكم الاساسيات، معلش انت عندك المعلومه غيرك عنده المعلومه، في اخواننا المبتدئين خريج المدارس الصنايع وكده لسه طالعين جداد مش عارفين الكلام دون، فبنعرفهم الخطوات. انت بقى عايز مرمى زي دي تاخدها وتديها قشرتين وتصنفرها وايبوكسي وتعمل ومش عارف مفيش اي مشاكل، عادي جدا اشتغل. احنا بنقول لك على اساسيات سيستم، عشان ممكن حد يجي يقول ايه انا ممكن المرمى زي دي ادي ايبوكسي قبل ما معجن، ماشي السيستم بيقول لك كده، والسيستم بيقول لك معجن على الصاج على طول مفيش اي مشاكل. لكن مفيش، ما حدش يجيب لنا معجونه ما بتتمعجنش على الصاج ويقول لا ما هو لا، يبقى انت جايب معجونه مش بتتمعجن على الصاج. لكن اغلب انواع معاجين السيارات دلوقتي لو قرات الداتا شيت بتاعتها هتلاقيه بيقول لك معجن على الصاج، المعجونه دي ما تخافش منها مفيش اي مشاكل. المعجون مصرح ليك انك تنزل بيه على ايبوكسي او تنزل بيه على صاج او تنزل بيه على معجون زيه متصنفر عادي، لكن ولا تنزل بيه على ورنيش متصنفر، ولا تنزل بيه على فيلر، ولا تنزل بيه على وش برايمر، ولا تنزل بيه على اتش برايمر ولا الكلام ده. هل يعني المشكلة هتبقى عويصة لو نزلنا على الورنيشات؟ لا، زي ما وضحنا وقلنا الموضوع عادي جدا. ارجع دايما للدعم الفني بتاعك مفيش اي مشاكل. الفكرة كلها مع الوقت ممكن يحصل تحوير يحصل تكسير، ليه؟ لان احنا عارفين الورنيش والفيلر والحاجات دي بيحصل لها تمدد، يعني زي بتكش كده وكلام من ده. انما المعجون عكس الحاجات دي، المعجون حاجه زي الاسمنت، خرسانه صبه صلب، فانت لما تيجي تطبقه على الورنيش متصنفر يجي الورنيش مع الوقت مع الحراره ومش عارف ايه يحصل له تمدد. المعجون صخر زي ما هو، تلاقيهم ايه حصل لهم زي تفكك من بعض، زي ما احنا شايفين كده رجاله بنصنفر من فوق لتحت ويمين وشمال، وسمبوكسات حتى في الفيلر في التنعيم عادي يعني اهو. بصوا كده سمبوكسات ازاي بنصنفر ازاي. فلو معجنت بقى وادي جميع الاتجاهات اهو زي ما بنقول، لو معجنت بقى والحاجات دي حصل لها تمدد بالحراره هتلاقي الورنيش فك عن المعجون وحصل التحوير اللي انتوا بتشوفوا بعد العربيه ما بتترش احيانا بشهر وكلام من ده. يا ريت يا رجاله اي حد عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات، يعني بنيه الخير. ادي السوكه اهي زي ما احنا شايفين، لو مش مظبوطه شد لها بالقلم الرصاص والمسطره زي ما موضحين في فيديوهات قبل كده، وانت شايف انها مش مظبوطه شد لها بالقلم الرصاص والمسطره وشد لزق وصنفر. لكن هي هنا معانا يعني زي ما احنا شايفين هي جايه مظبوطه وعدله، واحنا ان شاء الله يعني عايز تدي قشرتين ادي قشرتين وصنفر. يعني انت لو شايف الصاج هنا عالي معاك في حاجه عايزه في تخريم معاك بالمعجون الفاين او نفس المعجونه دي، ارجع ادي قشره او قشرتين ونعمها مفيش اي مشاكل. هنا ادي الجزء اللي تحت دون يعني هنصنفره ونديله وش فيلر معانا بحيث ان ما يكونش فيه حرف فيلر على مكان الباكيته ما بتركب ونقعد نصنفره ونشيل اهم حرف الفيلر وممكن يكشف معانا ويوصل للصاج واحنا بنصنفر في الفيلر. فبنصنفرها عادي جدا، لو عايز تصنفرها وتديها فيلر معاك ماشي، عاوز تصنفر حرف الفيلر مفيش اي مشاكل. تمشي ايدك وتدي، عايز تدي مطهر وامرق قبل ما تبطل فيلر، ادي مطهر وامرق برضك، محتاجه قشرتين محتاجه حاجه. بقيه السطح طبعا ده بقى يتصنفر بصنفره ايه 320. هنا ادي حته صاجه معانا ندق عليها كده اهو ونرجع نديها ايه دي بقى، نديها ايه قشره او قشرتين اللي هو المعجون الناعم معانا. يعني الحاجات اللي زي كده ان معجنها بقى ايه معجون ناعم. الصاج هنا لو عايز دق عليه وادي له قشرتين، عايز تدي له قشرتين ناعمين او قشره ناعمه ماشي. ادي بقى الوسيط معانا او الانترفيس مشروح طبعا، ده الوسيط ده معمول له حلقه لوحده. الصنفره 320 ونبدا نطفي بقى ايه بقيه الجزء. يعني راي شخصي الحاجات دي ممكن تبطنها على قدها، وعلشان خاطر كده بنقول ايه يعني انت هتبطن الجزء ده على قد على بقيت بقى المكان دون هينزل عليه ايه فيلر. هنا بقى 320 كويسه. ليه؟ لان الفيلر هيكون نازل على 320، ولكن الافضل تبطن الباب كله، ادي الباب كله وش فيلر معاك يكون افضل. يعني زي ما يعني هتدي، بس هتبطن بقى تبطنها ازاي؟ هتبطن الباب كله الاول
تديله الوش او الوشين بتوعه، وعايز انت بقى تدي المعجون ده وش زياده لوحده او وشين، ترجع بقى تدي المعجون بتاعك ده وش زياده او وشين لوحده. مش تدي المعجون وش او وشين وترجع تدي الباك كله وش، لا، ادي كل الباك كله وش وفيلر او وشين فيلر، وارجع ادي المعجون ده لوحده وشين وثلاثه فيلر واربعه كمان عادي. علشان خاطر لو خدت الحاجات دي على قدها هتعمل لك حرف عفره في اخر اخر حرف المعجون، يعني الطلاقيط دي لو جيت بقى تدي الباك كله، العفره دي ممكن تعمل لك تخريم وتنفيذ بعد كده. ويفضل هنا كمان الاوكرا دي قبل ما تبطن فيلر تصنفرها معاك مكان الاوكرا الفجوه دي وتديها فيلر معاك عشان ما تعملكش حرف فيلر يعني. صنفرها كده بحته صنفره 320. طبعا هنا بقى انت الباب كده خلصته، عاوز بقى تديله قشره معجون فاين عادي مفيش اي مشاكل، بس تنفض وتطهر مكانه زي الصاجه اللي دقناها دي، نديها قشره معجون معانا علشان خاطر ايه ما تعملكش يعني فخس صغير كده او حاجه. اي حد عنده اي سؤال اي اضافه يسيبها في التعليقات يا رجاله. بنأكد اهو المرمى احنا بنقول ايه هو تنزيل المكسور يتم ازاي، والمعجون يتم ازاي، والصنفره تتم ازاي. هو ينفع نمعجن على 320؟ يعني عايزين نمعجن هنصنفر بقى ايه بال 220 كده اهو ونديها ايه قشره كده بال 220 تكون يعني بال 220 او ال 180 نصنفر المعجون ده يعني ينفع ماشي شغال، ولكن يعني 220 بتبقى مناسبه يعني. هي بصراحه يعني ما شفناش سيستم يتكلم في النقطه ديت قوي، ولكن هي تنفع عادي يا رجاله ادام هتدي قشره جارده هتنفع. وبالنسبه لمرحله تنزيل المكسور، انت في تنزيل المكسور مش هتكون محتاج يعني صنفره كتير او حاجه. كل اللي انت هتعمله هتكون هي حته صنفره بال 120 او الصنفره هي 120 كويسه، تبعد حرف الدهان وتمعجن، وبعد كده تنعم بقى حرف الدهان اللي انت صنفرته بال 120 وانت بتصنفر المعجون. مش هيكون ضروري اللي انت تدرجه يعني بال 220 قبل مرحله المعجون، انت كده كده لسه هتمعجن يعني وهتصنفر تاني. طيب المرحله اللي بعد كده ايه ان شاء الله؟ تبدا اللي انت تنفض المعجون. محتاج معجونه معاك تبدا اللي انت تمعجنها نفس المعجونه اللي انت معجنت بيها او المعجونه الفاين، مفيش اي مشاكل. ولكن يعني الموضوع هنا مش هيبقى عشان الفيديو بس ما يطولش هنجيب لكم بقى هنمعجن تاني ونصنفر والقصه دي، فيبقى الموضوع يبقى طويل معاكم. ولكن اللي هيتم ان شاء الله نفس الخطوات برضك. هتدي القشرتين المعجون بتاع المعجون الجليز او المعجونه اللي هي الفاين الناعمه دي، معجونه فاين بتاخد مصلب مش معجونه دوكو. نمعجنها ندي قشره واحده او قشرتين منها ونصنفرها بقى ايه بالبلوكه بقى، تدي معاك الشغلانه نفس ما صنفرنا بالبلوكه. بس عشان خاطر الفيديو ما يطولش معاكم يا رجاله، المعجونه الوضع بتاعها مظبوطه معاك خلاص، ادي وش ايبوكسي او فيلر، ما يدي وش واثنين وثلاثه واربعه فيلر عادي. ولكن عايز تدي الصاج دون وش ايبوكسي او تديها كلها وش ايبوكسي اول زي ما قلنا برضك خير، مفيش اي مشاكل. مراجعه سريعه كده يا رجاله على اللي بيتم. العربيه بتجيلك من السمكري، بتعلم الاماكن اللي محتاجه معجون، بتصنفرها، بتشيل منها اي طبقه دهان، وتبدا اللي انت تمعجن المعجون بتاعك، تصنفرها في جميع الاتجاهات وتنعم. وبعد كده ان شاء الله هتلاقوا بقى في التعليق المثبت وعلامه اي فيديوهات بقى الفيلر وصنفره الفيلر بالبلوك والكلام ده. انا رجاله يا ريت اي حد عنده اي اضافه اي استفسار يسيبها في التعليقات، سيب اضافتك في ايد اخواتك، ما تنسوناش في الدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.